السلام عليكم. دونك بالنسبه لي سيركوي ار ال سي، دونك لا بليبار تيكون عنده ان بروبليم في لو سيركوي التيرناتيف. الوغ لو بلوز امبورطون خصك تكون عارف في لو سيركوي ار ال سي هما هاد لو طابلو هذا. دونك اي ريزيستونس عندها لو دوم تيغال اي تساوي ار في اي. لا تونسيون اي ار و اي ار لي اون فاز، دونك اي ار و اي ار اون فاز. لا بويسونس هو لا تونسيون اي ار فوا لو كورون اي ار، هي ار او كاري، هي اي او كاري على ار. بالنسبة للبوبين لا تونسيون يو ال اللي تيكال اكس ال فوا اي، اكس ال هي ال اوميغا كيتسمى زد ال، دونك على حساب كل واحد كيفاش غيقراها. دونك لا تونسيون الكورون، دونك لا تونسيون تيكون اون افونس بارابور لو كورون. باش نعقلو عليها هي كلمة إليس، دونك إليس يعني في لا بوبين لا تونسيون إلي اون افونس بارابور لو كورون. وبالنسبة للكوندونساتور لو كورون هو اللي تيكون يسبق لا تونسيون، يعني تيكون هو اللي اون افونس بارابور لا تونسيون. الوغ الرسم ديالها ترسموها بدو تيب ديفيرونت. علاش؟ لان باغ اكزومبل في الباراليل تناخدو لا تونسيون هو الكومان، الوغ اي ال تكون هابطه لتحت، ولا في اون سيري تناخدو الكورون هو اللي كومان تكون لا تونسيون طالعه الفوق. لا بويسونس رياكتيف دونك اي ال في اي ال هي اكس ال في اي ال او كاري، هي اي ال او كاري على اكس ال. بالنسبه للكوندونساتور نفس الشيء، دونك يو سي هي اكس سي في اي سي، و اكس سي هي وحده سي اوميغا. دونك لا طونسيون الا كان هو الكوما في الباراليل دونك اي سي غتكون الفوق، ولا كان الكورون هو الكوما يو سي تتكون لتحت. كيو سي هي يو سي في اي سي تساوي اكس سي في اي سي او كاري، ولا او كاري على يو سي او كاري على اكس سي. الوغ ناخدو اي ديبول كيما كان ونشوفو نديرو ليتود ديالو. باغ اكزومبل نديرو مثلا سيركوي ار ال سيري. دونك عندنا نفس الكورون، دونك الكورون كوما. الوغ تنرسمو الكورون، دونك نخدمو هنايا في لاسباس. دونك الكورون هو لي كوما. الوغ نرسمو لي زوطخ فيكتور. بالنسبه لا طونسيون يو ار، دونك يو ار مع الكورون الي اون فاز. باش هنايا الي اون فاز نرسم لو كورون ولا لا طونسيون يو ار. فهم؟ بالنسبه للبوبين لا طونسيون يو ال بارابور لو كورون، دونك الكورون هو هذا، لا طونسيون غتكون طالع الفوق. دونك ترسم لا طونسيون يو ال وغنلقى اي توتال، وهذه هي اي في. الوغ هنايا تريونغل عادي، تريونغل دونك تيخدم عليه فيتاغورس. دونك شي وقع تريونغل مثلث بقائم الزاويه تخدم عليه فيتاغورس. الوغ الا بغيتي مثلا نلقى مثلا الوتر هنايا لا طونسيون، دونك هادي او كاري تساوي هادي او كاري زائد هادي او كاري. الوغ الا بغيت تلقى لا طونسيون توتال هي الراسين ديال يو ار او كاري زائد يو ال او كاري فيتاغورس. بغيت تلقى مثلا الزاويه، دونك الزاويه تلقاها بالسينوس ولا الكوسينوس ولا الطونجون، دونك اللي بغيت. دونك خديت لا طونجونت في تساوي هو الضلع يو ال على يو ار. فهم؟ دونك ننتقلوا لنوتخ دياغرام. دونك دابا الا شدينا هاد الدياغرام وقسمنا على نفس البارامتر اللي هو الكورون، حيت الكورون كوما شي يعطيني. دونك لو غوبير غيبقى هو الا قسمت لا طونسيون يو ار قسمتها على لو كورون اي. الا قسمت لا طونسيون يو ار قسمتها على كورون اي غتبقى ليا ار، دونك غتبقى ليا فيكتور ار. الا قسمت لا طونسيون يو ال قسمتها على لو كورون اي ال غتبقى ليا اكس ال فيكتور. دونك هنا غنلقى التوتال هي زد توتال. علاش؟ لان لا طونسيون توتال قسمتو على الكورون توتال غيعطيني زد. نفس المثلث غيبقى عندي. الوغ فيتاغورس يعني الوتر زد او كاري تتساوي الراسين ديال ار او كاري زائد اكس ال او كاري، والطونجونت في هو الضلع المقابل اكس ال على ار. مفهوم؟ دونك هنا قسمنا على لو كورون اي. الا درنا هاد المره ملتيبليكاسيون بار اي، لا طونسيون فوا لو كورون،
الشلقة. دونك الكوما نخليه بلاصتو. إلا ضربنا لا طونسيون في الكورون، دونك ضربنا لا طونسيون في الكورون يعطيني بي، ويعطيني هنا بي. إلا ضربنا لا طونسيون يو ال في الكورون غتعطيني هي كيو ال، و طونسيون توتال هي ولا لا بويسونس توتال هي اس. الوغ بيتاغورس عاوتاني اس ايتيغال راسين بي او كاري زائد كيو او كاري، و طونجونت في تساوي هو كيو ال على بي. فهم؟ الوغ لا بليبار دي زيكزارسيس يطلبو منك اي توتال زد توتال اس لا بويسونس ابارونت و في. دونك في عندك الحل، عندك الحق تحسبها باش ما بغيتي، لان هادو كاملين نفس ليليمون، لان يو ار قسمتي على اي هنا وقسمتي على اي هنا تلقى هادي، ضربتي في اي وضربتي في اي تلقى هادي، يعني غتلقى نفس الريزولتا. دونك هذا خدينا اكزامبل نيميرو 1. دونك نفس لا ميثود نخدمو، ناخدو ان اوتر اكزامبل باش تبان اوضح لا ميثود. دونك ناخدو ان دوزيام اكزامبل. دونك ناخدو مثلا ار سي باراليل. دونك نلقى لو كورون هنا اي ار، هنا لو كورون اي سي او طونسيون كومان. الوغ ترسم طونسيون كومان اي. بالنسبة لو كورون اي سي اي ار، دونك بليتو اي ار الي اون فاز، دونك تترسم اي ار نفس لو فيكتور ديال الطونسيون. بالنسبة لو كورون اي سي، دونك قلنا لا طونسيون هو هذا كومان، دونك اي سي طالع الفوق. الوغ نرسم اي سي، و لا طونسيون توتال هو لو كورون توتال اي توتال. الوغ فيتاغورس ميم شوز، دونك اي توتال تساوي الراسين ديال اي ار او كاري زائد اي سي او كاري، طونجونت في تساوي هو اي سي على اي ار. فهم؟ الا قسمنا على لا طونسيون، فيت اتونسيون في الباراليل طونسيون، فهم؟ الا قسمنا كورون على طونسيون تعطيني المقلوب ديال ار ماشي ار، حيت الطونسيون على الكورون هو اللي تعطي ار. دونك الكورون على الطونسيون تعطي واحد على ار. الوغ غنلقى هنايا دونك الكوما غيبقى في بلاصتو، يعطيني هنا واحد على ار، وهنايا غتعطيني الكورون اللي قسمتيه على الطونسيون تعطيك واحد على اكس سي. وبيان سور اي توتال اللي قسمت على لا طونسيون تعطيني واحد على زد توتال. الوغ شيعطيني واحد على زد تساوي الراسين واحد على ار او كاري زائد واحد على اكس سي او كاري، يعني زد تساوي واحد على راسين واحد على ار او كاري زائد واحد على اكس سي او كاري. الوغ في بيان سور دونك في هي ولا طونجونت في تساوي هو واحد على اكس ال واحد على اكس سي، يعني الضلع المقابل مقسومة على واحد على ار اللي هي دونك حرت مقلوبين غتولي هي ار على اكس سي. مفهوم؟ الا ضربنا هاد المرة في الطونسيون، دونك ضربنا في الطونسيون غيبقاو هما دونك غتبقى اي ار فوا لو كورون هي بي، اي سي فوا لا طونسيون هي كيو سي، و اس هي لا بويسونس ابارونت توتال. الوغ اس هي الراسين بي او كاري زائد كي او كاري، و طونجونت في هو كيو على اس. دونك لا بويسونس يبقاو هما كيلكو سوا سيري ولا باراليل. فهم؟ دونك هذا اكزامبل بوغ ديتيرميني فاسيلمون دياغرام فرينيل و لي فورمول باش ما تحفظش لي فورمول. دونك سي تري سامبل باش تلقاهم. دونك يسوفي باش تكون عارف هاد لي زيليمون هادو. دونك ناخدو مثلا تروازيام كا، ناخدو باغ اكزومبل ار اس سي هي اللي فيها ان بتي دي كا اكسبسيونيل اللي نشوفوهم بار لا سويت. ناخدو لو تروازيام كا، ناخدو مثلا ار ال سي سيري. الوغ لو كومان هو الكورون، حيت اون سيري دونك الكومان هو الكورون. الوغ لا طونسيون يو ار il est en phase de résistance tension مع الكورون il est en phase. بالنسبة للبوبين دونك الكورون
ici هو هذا، دونك طونسيون يو ال تكون طالعة الفوق، يو ال طالعة الفوق. بالنسبة لا طونسيون يو سي، دونك لو كورون ici هو الكومان، دونك طونسيون هابطة لتحت. الوغ لو كورون ولا لا طونسيون يو سي غتكون لتحت. شكرا قدي. دونك هنا غيولي عندي 3 كا. لي 3 كا شنو هما شكون اللي كبر في هادو؟ دونك اللي كبر هي لا فيكتور تولي عنده الطوطال يولي عنده واش طالع الفوق ولا هابط لتحت. الوغ لي 3 كا الا كانت هادي كبر من هادي او الا كانت هادي كبر من هادي او الا كانوا بحال بحال، لان هاد الفيكتور طالع الفوق هاد الفيكتور طالع هابط لتحت، يعني كورون عنده هاد لو سونس وهذا عنده لو سونس. الوغ ملي تيعطيني لا سوم هو لا ديفيرونس بيناتهم. دونك لا ديفيرونس خصو يكون نعرفو واش غيهبط لتحت ولا غيكون الفوق. الوغ لا كانت لو كان الاولى لو بروميير كا لا كانت يو ال هي اللي كبر من يو سي، الوغ في الدياغرام غيجي يو ال غتكون كبيره، يو ار بيان سور هي بلاصه، يو سي غتكون صغيره. الوغ لا ديفيرونس بيناتهم غيعطيني اون اوتر فيكتور اللي هي يو ال ناقص يو سي، يعني حيد هذا حيد منه هاد الصغيور اللي هو هذا، ويبقى لك هاد دونك التوتال هي اي توتال فهم. وفي هي هادي. الوغ فيثاغورس هذا او كاري لا طونسيون توتال هو الراسين ديال يو ار او كاري زائد يو ال ناقص يو سي او كاري، وطونجونت في هو الضلع المقابل اللي هو يو ال ناقص يو سي على يو ار. الى قسمنا على لا طونسيون غيجي عندي هنايا زد، جا عندي ار، وهنا غتجي عندي اكس ال، وهنا اكس سي، وهنا بيان سور اكس ال ناقص اكس سي، وهنا زد توتال، وغيخرج ليا عاوتاني لا طونس زد هي الراسين ديال ار او كاري زائد اكس ال ناقص اكس سي او كاري. الى ضربت في لا طونسيون غيخرج عندي عاوتاني بي، وهنا كيو ال، وهنا كيو سي، وهنا لا ديفيرونس كيو ال ناقص كيو سي، وهنا اس، غتجي عندي عاوتاني اس اتيكال راسين ديال بي او كاري زائد كيو ال ناقص كيو سي او كاري، يعني نفس لي زيليمون فهم. ولو سيركوي حيت لا فيكتور تكون الفوق، الوغ غيكون لو سيركوي اندكتيف لان يو ال كبر من يو سي، يعني غتكون لي لو سيركوي اندكتيف فهم. لو دوزيام كا، لو دوزيام كا الا كانت يو سي هي اللي كبيره، الوغ غدير يو ار بلاصه يو سي هي اللي كبيره يو ال صغيره. الوغ لا ديفيرونس بين هاد الكبيره والصغيره تعطيني اون اوتر فيكتور يو سي ناقص يو ال، لا ديفيرونس ديالهم غيكون هنايا وفي غتولي هنايا. لا فورمول غيبقاو هما لان فيثاغورس يعني اي توتال هي يو ار او كاري راسين بيان سور يو ار او كاري زائد يو سي ناقص يو ال او كاري، بحال لان علاش، لان واخا مثلا اللي غيقول مثلا هنا يو ار ناقص يو سي او كاري وهنا يو سي ناقص يو ال او كاري، ملي ترفعهم او كاري تيوليو بوزيتيف، يعني كيلكو سوا تبقات هادي ولا تبقات هادي بحال فهم. لا بغيتي اكزاكتومون تعرف لا فالور ما تخدمش بدياغرام فرينيل، تخدمو بلا ميثود كومبلكس، دونك غنهضروا عليها بار لا سويت فهم. ميم شوز الا قسمت على لا طونسيون دونك في حتى هي غتبقى هي، دونك هنا فين غيبان لا ديفيرونس، دونك في لا يو ال ناقص يو سي، وفي لي دوزيام كا غتولي يو سي لي ناقص يو ال. دونك هنا باش تعطيك لا فيكتور واش نيجاتيف ولا بوزيتيف باش تعرف لو سونس ديال الفيكتور، دونك هنا بوزيتيف وهنا بيان سور نيجاتيف فهم. زد غتبقى هي زد قلنا هي هذيك، و اس نفس الشيء حيت قلنا ترفع او كاري متيبقاش عندنا المشكل فهم. الوغ هذا هو لو سيركوي ار ال سي. دونك كيلكو سوا لو مونطاج كيما كان غتخدم بهاد لا ميثود، صوف تتبقى لا ميثود كومبلكس هي لا ميثود لو بلوس افيكاس، لانها تتقد تخرج لك في لي كا اللي تيكون لو سيركوي ميكست. دونك سيركوي ميكست هو سي ان سيركوي اللي تيكون ار ال سي ماشي سيري ماشي باراليل،
يعني شي سيري شي باراليل دوك مخلطه. دونك تتنفعك ديك الساعه لا ميثود كومبلكس اللي نقدروا نشوفوها بار لا سويت في دي زوتر فيديو ان شاء الله.